عملت لها ايه؟ ما عملتش حاجة. امال بتزعلك ليه؟ بتزعق وخلاص. هي كانت بتزعلك عشان بتذاكر لك؟ وبتزعق على فاضي. هما الستات كده ما عندهمش صبر. وريني انت حالي لو شوف لسه الصفحة دي. اكتب كده وريني. ماشي هكتب انا؟ ما تلزقش فيه كده، سيب سطر. هسيبه فين؟ هو ايه؟ السطر. يعني انزل تحت شوية. ماشي. ايه يا ابني ده، اطلع فوق شوية. انزل. ياه اطلع انزل انا ازاي؟ معلش حقك عليا، انزل. عاوز اشرب. لا بعد ما نخلص. نخلص امتى؟ لا دي في ايدك انت. في ايدي ازاي؟ ولا هتحول عليك. بروح على بابا. طب اكتب. ايه ده؟ ايه في ايه؟ البطاريه توسخ، راح اغيره. خد انا عايزه وسخ. اكتب. ماشي معلش استحمى. مش هقول لك حاضر. اكتب. تعبت مش قادر. تعبت.